هل تعلم أن رائحة البحر التي نحبها ليست من الأمواج، بل من كائنات مجهرية تدعى البكتيريا البحرية، تنتج مركباً كيميائياً يعرف باسم ديميثيل سولفايد، وهو المسؤول عن تلك الرائحة المنعشة التي تملأ الشاطئ. إنها رسالة خفية من الكائنات الدقيقة تخبرنا أن البحر حي ويتنفس. إذا أعجبتك المعلومة، شاركها مع أصدقائك وانتظر الحلقة القادمة من سلسلة هل تعلم؟